جيت انايا دركا يا بنتي عندي فيها السكر، وجيت اليوم باش نشوف لها الشبكه ديال العين، كنت كندير لها الانسولين، كنت عندها النوبه الاولى 12 40 في الخزان، ودركا الحمد لله ونشكرو ولا 6/10 كندير الانسولين. واش الانسولين زادت معاه ولا غير دابا؟ لا يلا عندها شي 8 شهور باش شدها ليا السكر. هم اللي دوزتي دابا شنو قال لك الدكتور؟ قال لي مزيان الحمد لله. شنو قال لك هو؟ اش دار لها؟ دار لها داكشي ديال الشبكه ديال العين، وقلب لها النظاظر، قلب لها النظاظر، قال لي كلشي عندها مزيان. قال لي دكتور خاصك تبقاي مراقبه ومتبعه على هادشي ديال العينين وعلى السكر، حيت هادشي مرض مزمن غادي يبقى معاها ديما. دونك بمناسبه اليوم العالمي لداء السكري اللي تيكون كل عام في 14 نوفمبر، ارتأت النقابة الوطنية للطب وجراحة العيون والجمعية المغربية للطب وجراحة العيون وكذلك الجمعية المغربية لطب وجراحة اعتلال الشبكية ديال العين باش دير هذه الحملة، باش تنظم هذه الحملة على الصعيد الوطني، والأطباء راه انخرطوا فيها، بعض الأطباء انخرطوا فيها، وبما في ذلك هنايا في حد السوالم نخرط في هذه الحملة هذه، لأنه عندها واحد الصدى توعوي وصدى تحسيسي في المستوى، لأنه الناس تلقاوهم بأنهم ما واعيينش بهذه القضية ديال المرض السكري. خصهم الناس يعرفوا بأنه مرض السكري هو مرض مزمن ما تيداواش، تعيش مع المريض ديالو، عنده جوج ديال الأنواع. النوع الأول وهو تنقولوا تيب 1 اللي تيكون جينيتيك وتيكون عند الدراري الصغار، والنوع الثاني وهو تيب 2 اللي هو خلل في الحميه التغذيه ديال المريض، ولكن تيبدا حتى ل 45 عام. هاد جوج ديال الانواع ديال المرض السكري هو مرض مزمن ضروري ومؤكد باش هاد الناس هادو يتبعوا على الشبكيه ديال العين، لانه هاد المرض تيدير مضاعفات على الكلى، على الرجل ديال المريض، وكذلك الشبكيه ديال العين. فلقينا اليوم درنا هذه الحمله، وكاين هناك بعض المرضى اللي هما متبعين على الشبكيه ديال العين تلقاو بانها الشبكيه ديالهم مزيانه، وهناك بعض المرضى وكثير من المرضى نقدر نقول لي 2/3 ديال المرضى اللي شفت اليوم تقريبا عندهم الخزان التراكمي طالع بزاف، وعندهم الشبكيه ديال العين مقيوسه وتيخصها تدخل ديال الطبيب العيون المختص، والتدخل ديالو تيكون يا اما عن طريق الشوكات لي زانجيكسيون في العين، يا اما عن طريق الليزر. هذا النهار هذا تقريبا تستفد حوالي 50 فرد من هذه الحمله، ولا سجلنا الناس اللي عندهم مرض السكري. كانوا ناس بزاف اللي باغي يصايب نظاظر لهذا ما شديناهمش، ولكن الناس اللي عندهم السكري اللي تسجلوا هذا النهار هذا حوالي تقريبا 50 فرد، 50 مريض. غادي تمدد ان شاء الله من اليوم الصباح من 9 حتى 4 العشيه ان شاء الله باذن الله. تنقول للناس من هذا المنبر ديال 24 السوالم بانه الاطباء موجودين على الصعيد الوطني في المغرب، اطباء مواطنين موجودين اللي غادي يتعاونوا مع الناس. خاص غير المريض يكون واعي بالمرض ديالو المزمن، ويمشي عند الطبيب ديال العينين باش يشوف له الشبكه ديال العين ويتبع باش ما يوصلش للمرض العمى المزمن اللي ما يمكنلوش العلاج ديالو نهائيا.